يقول لي ابوك لديت عنده الثناء والمديح لا تعديهم الثناء والمديح اللي حالة دربه وش تتعديهم اياه وتمنينا الشيخ حسين في مناسبتين عندي وكان خارج الدولة الله يحفظه قلت بسمعها العرب كل ابوهم وهم بيسمعونها ان شاء الله كلهم انا اقول لا زانة الخطر فلا خاطري شين وان شانة الخطر ترى خاطري زان يعني بقول الحق مخطية ولا لين واللي زعل من كلمة الحق غلطان عليك بالطيب ترى الطيب يبين وخل عنك جدي كان مبطية واذا كان ما كسبت العز بين الميامين كان الله بعونك على مرة الازمان واللي يروحي سارة درب الوفاء ايمين هذا مساري وانت خلك اليالان ولا تجتمع سود اللي يالي بثنتين ومن فاز بالطلات ما هو بندمان واليام دحت مدحها للماقفة الزين ومن شانة لو سبيته ببيته خسران من قاله انا وخلقها في مسكيم مالك ومال الناس حضرنا وبدوان هذا ترى المطلع وخلقها دارين والمبتدام توكل بعالية الشان عليك باللي من بغى عونه يعين من بعد عون الله ما هو بل شانه عليك باللي مسمي ومن مسمين واللي تفاخر به على العزة قحطان ما هو في حاجة دليل المضامين الضامن الله والدلائل ببرهان مواقفة ما تنحصر للقريبين هم واجهه واللي يمخاويها كسبان على النقا ممشاح حسب القوانين وقانونها العلم العلى سر اخوان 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 ا وذا الحين من يوم شب وسمعتها واسمهم صان يا الشيخ حسين الله يخليك يا حسين ذخر لنا وذخر اللبو فلانة وفلان لا والله لا ذخر من جوك عانين والصادق منجى ومن يكرمه معان الصادق العارف طليقة الحجاجين وبشربها بشر الاعتزاب اسمه سلمان يواله ابو سلمان رمز الكريمين حزامنا الثار في الجو الدخان واللي يبطاله يدور واللي يبطالها يدور على حسين من غير قاصر والمعارف وصدقان وسلامتكم جميعا ترجمة نانسي قنقر